السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير يا رب. هنا سويت دولمة ورق العنب. بالبداية عندي ورق العنب هنا نظيف وجديد راح اغسله، وهنا عندي الخضروات بصل وشجر وطماطة وفلفل وبيتنجان، راح اغسلهم وانظفهم واحفرهم. وهنا عندي الحشوة تمن مغسول ومنقع بمي حار، وهنا عندي الخضروات ثارمتهم فوقه راح اخلطهم. وهاي الخضروات اللي حفرتها فلفل وطماطة وبصل وبيتنجان، هنا هم راح اخليهم على صفحة. بعدين اخلط الحشوة. هنا ثرمت شبنت، وهنا كمون عندي وملح وماجي ومعجون، راح اخلطهم، خلي عليها شوية زيت، اخلطهم حتى احشيها للدولمة. هنا أنا خلطت المكونات كلهن ونسيت الفلفل الأسود، خليت فلفل أسود وخلطتهم لأن نحبها شوية حارة. وهاي ورق العنب غسلته شوية بمي حار وراح أبدي ألف. هنا أنا بديت ألف ورق العنب. هذا شكله، واو كلش حلو، سهل وبسيط، بسرعة يلف. وهنا أنا سويت الثانية، هم راح ألفهم وأصفطهم. شكلها كلش حلو، ذبلانة وتلف بسرعة الورقة. هنا أنا راح ألف الكمية كلها، كملت الكمية كلها وخليتها هنا بالجدر، صفطتها وخليتها على الطباخ، وراح أخلط لها معجون. هنا أنا خلطت لها معجون ومي وملح، أخلطه وأخليه عليهم. هنا أنا خليتها من يبدي يطلع المي مالتها أخلي المعجون. وهنا أنا استوت عندي وصبيت، هي سويتها غدا. هذا شكل الدولمة، طعمها كلش طيب ومستوية وذايبة، تخبل، طعمها كلش طيب. شوفوا شكلها، بسم الله ما شاء الله، شكلها يجنن.